السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. النهاردة ان شاء الله هناخد مع بعض درس جديد من دروس القراءة، وهو درس نجيب محفوظ. تعالوا مع بعض نعرف معلومات عن نجيب محفوظ، نعرف هو اتولد امتى وهو بيحب ايه وتوفى سنة كام. نبتدي نقرا الدرس مع بعض. في إحدى المجلات تعودت أميرة أن تقرأ قصة قصيرة من قصص الأطفال قبل أن تخلد إلى النوم. تخلد إلى النوم يعني تطمئن وتسكن. يبقى أميرة متعودة إن هي تقرأ قصة من قصص الأطفال قبل إن هي قبل ما تروح تنام. وذات مرة استوقفتها عبارة كتبت أسفل صورة لأديب مصري. مرة من المرات أميرة قرأت عبارة في مجلة مكتوبة تحت صورة لأديب مصري. ايه العبارة دي كان مكتوبة؟ بتقول ايه؟ عندما لا يكون عندي ما اكتبه اشعر كأني ميت. حاولت أميرة ان هي تتذكر اسم صاحب الصورة، ولكن دون جدوى. يعني ايه دون جدوى؟ يعني بدون فايدة. في اليوم التاني ظلت تترقب، يعني تنتظر فترة اللغة العربية، الحصة بتاعة اللغة العربية، لتسأل المعلم عن صاحب الصورة وعن معنى ما قرأته أسفلها. يبقى أميرة انتظرت تاني يوم على حصة اللغة العربية عشان تسأل المعلم عن حاجتين: مين هو صاحب الصورة، ومعنى اللي قريته أسفل الصورة. ها هو ذا معلم اللغة العربية يحييهم، دخل وسلم عليهم، ثم يخرج مجموعة من الصور لأدباء مصريين عرضهم على التلاميذ. عقدت المفاجأة لسان أميرة. يعني إيه عقدت المفاجأة لسان أميرة؟ يعني أسكتتها. إمتى؟ عندما سألها المعلم عن اسم صاحب إحدى الصور وتأخر جوابها. أميرة معرفتش تجاوب. دهش المعلم، اندهش، تعجب، استغرب، فهو يعلم أن أميرة تهوى أو تحب قراءة القصص وسير الأدباء. يعني إيه سير الأدباء؟ قصة حياة الإنسان ده أو الأديب ده. قرر المعلم السؤال ولم تجب أميرة، وإنما أخرجت الصورة من حقيبتها وحكت أو قصت للمعلم وزملائها قصتها مع الصورة. بعد كده انتهى الحكي، فانتهز أو استغل المعلم الفرصة وكتب اسم الأديب الكبير طبعا نجيب محفوظ على السبورة، وقال لهم إن درسنا اليوم عن صاحب جائزة نوبل الكاتب الكبير نجيب محفوظ. طبعا أميرة كانت فرحانة جدا. ليه؟ لأن هي عرفت اسم صاحب الصورة، ومما قاله المعلم عن نجيب محفوظ كان إيه؟ ولد نجيب محفوظ بالقاهرة في 11 من ديسمبر 1911. يبقى نجيب محفوظ اتولد محافظة القاهرة 11 ديسمبر 1911. طيب بعد كده نعرف أسرة نجيب محفوظ. كان أسرة متوسطة الحال، يعني ولا كان غني قوي ولا كان فقير. كان أبوه موظف، وكانت والدته ابنة أحد علماء الأزهر. تخرج نجيب محفوظ من كلية ايه؟ من كلية الآداب. طب بعد ما اتخرج عمل ايه؟ يعني نجيب محفوظ عمل موظفا. طب بعد كده يا ترى استمر في ان هو يكون موظف؟ قال لي لا، اختار ان هو يكون كاتب. كتب مقالات في الصحف والمجلات، وألف قصص قصيرة وروايات. ومنذ نعومة أظافره، يعني ايه منذ نعومة أظافره؟ يعني منذ صغر سنه أحب نجيب محفوظ القراءة، فكان يكثر من الاطلاع. الاطلاع يعني القراءة. المكث يعني البقاء، عكس طبعا الرحيل. كان يكثر من المكوث في المكتبة فترة طويلة. كانت ثمرة هذه الهواية، ثمرة يعني نتيجة هذه الهواية، إنه ألف روايات وقصص كتير جدا. إيه هي القصص دي؟ زي إيه؟ بين القصرين، السكرية، قصر الشوق، زقاق المدق، بداية ونهاية، وخان الخليلي. قال لي بعد كده إن أسعد الأوقات عند نجيب محفوظ وقت ما بيألف إحدى الروايات. طب إمتى نجيب محفوظ بيشعر بالحزن والألم؟ لما بيتوقف عن الكتابة. قال لي في اللحظة دي صاحت أميرة: لقد فهمت العبارة التي كتبت تحت الصورة. وبعد مناقشات مع المعلم مع التلاميذ أنهى الدرس وقال لهم إيه ما من أجمل ما اتصف به نجيب محفوظ حبه للنظام والنظافة والتخطيط، وتواضعه الشديد، وعشقه لمصر وأبنائها. من أجل كل ده استحق طبعا نجيب محفوظ جائزة نوبل
في الآداب عن جدارة طبعا، يعني عن استحقاق. الكلام ده كان سنة 1988. لكن في عام 2006 رحل نجيب رحل الأديب العالمي طبعا نجيب محفوظ، وبقيت مؤلفاته نجوما يهتدى بها. تعالوا نشوف هنا ايه أهم المفردات اللي موجودة في الدرس ده. أول مفرد معانا أو أول كلمة معانا، معنى كلمة الاطلاع يعني القراءة، جدارة يعني عن استحقاق، عقدت لسانه أو لسانها يعني أسكتتها، تعودت يعني جعلتها عادة لها، أديب يعني الماهر بالأدب وفنون وأنواع الأدب، المعلم يحييهم يعني يوجه لهم التحية يعني بيسلم عليهم، سير جمع سيرة أو مفردها سيرة وهي تاريخ حياة إحدى الشخصيات، تخلد إلى تسكن وتطمئن، كانت تترقب تنتظر، انتهز استغل، أشعر أحس، دون جدوى يعني دون فائدة، حكت يعني قصت، رحل يعني مات، المكث يعني البقاء، عشقه يعني حبه، الحزن يعني الكآبة، منذ نعومة أظافره يعني منذ صغر سنه، قرر يعني أعاد، يعرض يعني يظهر أو يقدم، يهتدي أو يهتدى بها يعني يسترشد بها. تعالوا هنا في الكلمة المفرد والجمع. جمع ميت أموات وموتى، جمع مقالة مقالات، جمع سيرة سير، جمع الكاتب الكتاب والكتبة، جمع رواية روايات، جمع ظفر أظافر. تعالوا هنا في الكلمة ومضادها. السؤال مضاده الإجابة، كثيرة عكسها قليلة، أسعد عكسها أشقى، النظام عكسه الفوضى، النظافة عكسها القذارة، نعومة عكسها خشونة، الشديد عكسه الضعيف، عشقه عكسه كرهه، المكث يعني البقاء عكسها الرحيل، تواضعه عكسها تكبره، النظام عكسه الفوضى، بقيت عكسها فنيت. طب تعالوا نشوف أهم الأسئلة اللي موجودة في الدرس. بيقول لي هنا ماذا تعودت أميرة؟ في السؤال الأولاني أميرة كانت متعودة على إيه؟ أن تقرأ قصة قصيرة من قصص الأطفال قبل أن تخلد إلى النوم. طب السؤال التاني بيقول لي ما العبارة التي استوقفت أميرة؟ كانت عبارة إيه اللي أميرة قرتها في المجلة؟ كانت العبارة كتبت أسفل الصورة لأديب مصري، وهي كانت إيه؟ عندما لا يكون عندي ما أكتبه أشعر كأني ميت. طب تالت سؤال بيقولي ماذا كانت أميرة تترقب؟ ولماذا؟ أميرة كانت بتترقب فترة اللغة العربية. ليه؟ لتسأل المعلم عن صاحب الصورة وعن معنى ما قرأته أسفل الصورة. طيب السؤال رقم 4 بيقولي ماذا عرض معلم اللغة العربية على تلاميذه؟ يا ترى المعلم عرض إيه؟ كانت مجموعة من صور لأدباء مصريين. السؤال رقم 5 بيقولي ما المفاجأة التي عقدت لسان أميرة؟ كانت إيه المفاجأة؟ عندما سألها المعلم عن اسم صاحب إحدى الصور وتأخر جواب أميرة. ليه؟ لأن هي كانت نفس الصورة التي تريد أن تسأل المعلم عن اسم صاحبها. سؤال رقم 6 بيقولي لماذا تأخر جواب أميرة عندما سألها المعلم عن اسم صاحب إحدى الصور؟ نفس الإجابة اهي، لأنها كانت نفس الصورة التي كانت تريد أن تسأل المعلم عن اسم صاحبها. سؤال رقم 7 بيقولي لماذا دهش المعلم عندما تأخر جواب أميرة؟ ليه المعلم كان مندهش متعجب أو مستغرب إن أميرة معرفتش تجاوب عن اسم صاحب الصورة اللي هو سألها عليها؟ ليه؟ عشان المعلم يعلم لأن المعلم يعلم أن أميرة تهوى أو تحب قراءة القصص وسير الأدباء. السؤال رقم 8 بيقول لي ما السؤال الذي قرره المعلم؟ كان ايه هو السؤال اللي كان بيقرره المعلم على أميرة؟ ما اسم صاحب هذه الصورة؟ سؤال رقم 9 بيقول لي ماذا تهوى أميرة؟ أميرة بتحب ايه؟ قراءة قصص وسير الأدباء. سؤال رقم 10 بيقول لي هنا لماذا كانت أميرة تطير من الفرحة؟ ليه أميرة كادت أن تصير من الفرحة؟ لأن هي أخيرا عرفت اسم صاحب الصورة. مين هو طبعا صاحب الصورة؟ في السؤال رقم 11 طبعا الأديب الكبير نجيب محفوظ. طب في السؤال رقم 12 بيقول لي أين ولد نجيب محفوظ؟ يا ترى نجيب محفوظ اتولد فين وإمتى؟ الكلام ده كان سنة كام؟ نجيب محفوظ اتولد بمحافظة القاهرة في 11 من ديسمبر، كان سنة كام؟ 1911.
في السؤال رقم 13 بيقول لي كيف كان حال أسرة نجيب محفوظ؟ حال أسرته كان ايه؟ غنية، فقيرة، متوسطة؟ كان متوسطة الحال. طب وأبوه كان يعمل؟ قلنا أبوه كان موظفا. عايز تكمل بقية الإجابة؟ ووالدته كانت ابنة أحد علماء الأزهر. طب السؤال رقم 14 بيقول لي في أي كلية تخرج نجيب محفوظ؟ نجيب محفوظ اتخرج من كلية الآداب. الكلام ده كان سنة 1934. طيب هنا السؤال رقم 15 ماذا عمل نجيب محفوظ بعد تخرجه وماذا اختار أن يكون؟ نجيب محفوظ أول لما اتخرج اشتغل موظف، لكن هو اختار ان هو يكون كاتب، فترك الوظيفة واختار ان هو يكون كاتب. طب في السؤال رقم 16 بيقول لي ما الهواية التي أحبها نجيب محفوظ منذ الصغر؟ نجيب محفوظ كان بيحب ايه من صغره؟ كان بيحب طبعا القراءة والاطلاع، وكان بيحب المكث والبقاء في المكتبة. سؤال رقم 16 بيقولي ما ثمرة حب نجيب محفوظ للقراءة؟ ثمرة يعني نتيجة حبه للقراءة ده فاده هو بإيه؟ طبعا ألف روايات وقصص كتيرة جدا. طيب السؤال رقم 18 بيقولي اذكر بعض الروايات والقصص التي ألفها نجيب محفوظ. ايه القصص والروايات اللي ألفها نجيب محفوظ؟ طبعا نجيب محفوظ ألف حاجات كتير جدا، بس احنا هنحفظ اللي موجودين عندنا في الدرس. زي ايه الروايات؟ زي بين القصرين، السكرية، قصر الشوق، زقاق المدق، بداية ونهاية، خان الخليلي، وكمان في رواية الكرنك. السؤال رقم 19 بيقولي ما أسعد الأوقات التي كان يشعر بها نجيب محفوظ؟ ايه هي أسعد أوقات بالنسبة لنجيب محفوظ؟ طبعا كان أسعد الأوقات عنده وقت تأليفه لإحدى الروايات. طيب سؤال رقم 20 هنا بيقولي متى كان نجيب محفوظ يشعر بالحزن؟ امتى نجيب محفوظ كان بيشعر بالحزن؟ عندما طبعا يتوقف عن الكتابة. هنا وقتها طبعا أميرة كانت فرحانة جدا لأن هي أخيرا فهمت معنى اللي مكتوب أسفل الصورة اللي هي قريتها في المجلة: عندما لا يكون عندي ما أكتبه أشعر كأني ميت. عندما يتوقف عن الكتابة فعلا نجيب محفوظ بيشعر بالحزن وكأنه ميت. سؤال رقم 21 بيقولي ما أجمل ما اتصف به نجيب محفوظ؟ أجمل ما اتصف به نجيب محفوظ هو حبه للنظام وللنظافة وللتخطيط، تواضعه الشديد، عشقه لمصر ولأبنائها. سؤال رقم 22 بيقولي متى نال نجيب محفوظ جائزة نوبل؟ جائزة نوبل حصل عليها نجيب محفوظ كانت سنة 1988. ساعات يجي يقولي حصل نجيب محفوظ على جائزة نوبل في العلم، في السلام، في الأدب. نجيب محفوظ حصل عليها في الأدب. 23 السؤال رقم 23 بيقولي ولماذا استحق نجيب محفوظ جائزة نوبل؟ طبعا بسبب حبه للنظام، للنظافة، للتخطيط، وسعة اطلاعه، قراءته كتيرة جدا، وثقافته وتأليفه للعديد من القصص والروايات. آخر سؤال بيقولي متى رحل نجيب الأديب العالمي طبعا نجيب محفوظ عن عالمنا؟ توفى نجيب محفوظ سنة 2006. بكده هنكون وصلنا لنهاية درس نجيب محفوظ. يا رب تكونوا استفدتوا، ويا رب أكون قدرت أوصل لكم المعلومة بصورة بسيطة. خليكم معانا على طول وتواصلوا معايا وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.